برنامج حوار على نار هادئة يعود للواجهة، ينبش في كواليس الملفات الساخنة ويفتح للنقاش كل القضايا الراهنة مع المعنيين والمسؤولين وصناع القرار بكل حياد وموضوعية. حوار على نار هادئة في هذه الحلقة يحط الرحال بمدينة أصيلة، ونستضيف المهندسة المعمارية والمنعشة العقارية مليكة الحيان من أبناء مغاربة العالم ببلجيكا، سيدة أعمال ومستثمرة بمجموعة من الدول الأوروبية وبجهة طنجة تطوان الحسيمة. نترك الكلمة للسيدة مليكة الحيان لتحدثنا عن تجربتها الاستثمارية في المملكة المغربية الشريفة. بسم الله، السلام عليكم. الاسم ديالي مليكة الحيان، مهندسة معمارية. قريت احنا كنقولوا من الجالية، ولكن نقولوا المغاربة العالم، كتعجبني هذه الكلمة أحسن من الجالية. كنت خلقت في طنجة المغرب بلادي. كانوا عندي 7 سنين ملي طلعت لبروكسل بلجيك مع الوالدين الله يرحمهم. بلجيك قريت، خدمت المشاريع في هذا الشيء، الموضوع الخدمة ديالي اركيتكت. وباقي دابا الان عندي بعد بروجي خدامين تما، ولكن هذه دابا شي 16 عام جاتني واحد نقولوا لونفي كيفاش كنقولوا لونفي نرجع للمغرب، نعمل مشاريع في المغرب. بلادنا ما كاينش بحالها، بلاد ديالنا زوينه فيها كل الخير الحمد لله. عندنا واحد الكنز وباقي ما عرفناش كيفاش نصيروه. قلت ندخل في يد الله. في 2001 بديت ببروجيات صغار، عماره صغيره من هنا وحنا ماشيين مع الوقت وديك الشيء. وفي ديك الوقت الحمد لله كان الحماس هنا في المغرب، كان العوين، ادارات واقفين معنا، المسائل الحمد لله. جاء مور ديك 2008 2009 ديك الشيء تبدل شويه، ولكن اللي بغيت نقول هي دابا الان واخا المشاكل، واخا ديك الشيء اللي عشت نقولوا ما كانش مصلحتي في 100%، ولكن المغرب ديالنا وهاد الخدمه هذه وهذا البروجي اللي خدامه فيه دابا هو اللي عطاني ديك الجهد باش نبقى ونكمل. هذا البروجي تبنى في الاول على نقولوا ليكولوجي. هذا الشيء الايكولوجي عندي البروجي على 5 الهكتار، وبديت قلت علاش لا نشوفوا كيفاش هذا البروجي تبنى بالنسبه للضوء بوبليك تاع برا، نعملوا طاقه شمسيه. بالنسبه لهذا الشيء ديال الماء لاغوزاج، ستاسيون ديبوراسيون، هذاك الشيء الماء اللي كيتصفى نغرسوا به نخملوا به. وحتى البني بديت بواحد السيستم ديال البني ايكولوجيك، شي بلوك كنا عندناهم هما شويه عندهم ديك كاركتيرستيك تكنيك متخالفين، باش هما نيت عندهم واحد المعنى ديال ايزولون تيرميك و اكوستيك، وتا هما ما فيهم حتى شي دواء حتى شي حاجه اللي زعما اللي كنتنفسوا في لابارتمون ولا في الدار ديك الشيء نقي. دونك هذا البروجي تبنى على الاساس ايكولوجيك. دونك بشويه خدمتو بلي ترانش الاولى الثانيه الثالثه وحنا خدامين الحمد لله. هذا الكونسيبت هنا هذا البروجي بنيتو في حل اللي غنعيش فيه انا، عندي خبره الحمد لله. وديك الافكار الاول خدمتهم وعملتهم ليلي، ولكن صلحوا لهاد المغاربه العالم والاجنبيين اللي جاوا شافوا البروجي عجبهم، حسوا براسهم بان هذا الشيء بالنسبه للاركيتكتور، هذا الشيء الهندسه الداخل هذه عجبهم الحال، وهذا هو اللي الحمد لله عاوني باش نبيع. وهذه دونك لو ستيل اللي خدمت به هنايا النوع ديال الاركيتكتور ارابو اندلوز، والداخل داكشي نقولوا بلو كونتمبوران شويه. هاد التكنيك لي ديرنيير تكنيك، لا كليم، الضوء والماء. المهم بغينا ان برودوي فيني، حاجه اللي يقولوا ما نحمروش وجهنا بالكليان اللي كيجيو على برا. عندي تقريبا 90% ديال الناس اللي شراو على برا، فيهم الاجنبيين، فيهم مغاربه المغرب،
فيهم زعما واحد مجموعه الناس رجعت بحال فاميلا كبيره اون غراند فامي، حتى هما الافكار ديالهم متناسبين. مسائل ديال لي شارج لا كوبروبريتي هادي الدراري متفاهمين كيهضروا بكل اللغات والحمد لله بخير. دونك هادشي اللي زعما جهه بوزيتيف اللي خرجنا من هذا البروجي. اليوم نتواجد مع السيدة مليكة الحيان في موقع المشروع الضخم والمتميز وذو المعايير الدولية وذو موقع استراتيجي بمدينة أصيلة. كيف جاءتكم فكرة إنجاز هذا المشروع بهذه؟ دونك البروجي بنيتو زعما البلان داميناجمون في الاول ما كانش مصوب. البروجي ديالي عملته ومن بعد عطيته للبلديه ونقولوا من بعد عاد عملوه في بلان داميناجمون. اذا البروجي شنو فيه لي فيلا، فيه لي زابارتمون، عمارات صغار، ولكن ما استعملت غير 20% ديال نقولوا لا سوبرفيسي ديال الارض كلها، ما بغيتش نعمر. دونك هذه نقطه مهمه حيت شي واحد ما حتسمع ليا هاد البلان داميناجمون. بغيت فضلت لي زيسباس فير، فضلت لي بيسين، لي بلان دو، ملعب الكره فان سبور ملعب، ولي بلان بور لي زونفون دراري الصغار. اذا هاد النقط هادو كلهم باش الواحد ملي كيجي كينزل حويجاتو وكيمشي لا بيسين، الدراري كيخرجوا يلعبوا هادي. دونك واحد الكونفور دو في، واحد الكونفور ديال وي دو في الحياه اللي في الاول انا كانت عندي مهمه. ومني وجبد ولا في المثال جيت شنو خصني ننزل حويجاتي ولادي يخرجوا يلعبوا ويجريو وانا نكون مريحه ولا ريزيدونس مشدوده سورفيي 24 اور سور 24 24 ساعه على 24 ساعه. اذا هاد النقط هادو مهمين. هاد الناس اللي على برا كيقول لك المغرب كنخافوا شريت الدار عملت العساس جيت جبت الدار خوات سرقوا هادي داكشي كيوقع، ولكن الحمد لله كاين واحد لا سيكوريتي في المغرب، السيستم ديالنا مزيان. ولكن هاد لو في كو لا ريزيدونس مشدوده والسيكوريتي 24 ساعه على 24 ساعه كتعطي واحد الهنا الناس اللي غادي يشريو من عندي. دونك فوالا هاد دابا شفتوا بيدكم البروجي هادي وصلت نقولوا كاين لي ترونش وصلت باقي لي ان شاء الله جوج ديال لي ترونش باش نسالي البروجي كله. عندي ترونش عمارات، واحد 3 الفيلات صغار، وان شاء الله واحد لوتيل مهم فازيلا. ما كاينش لوتيل 4 ايطوال، دابا ساعدوني بلوتيل 4 ايطوال ترخص ان شاء الله. ولا كتب غنبداو فيه في هاد الشهور اللي ماجيين، ونتمناو ان شاء الله هذا الشيء يتمشى ونجيبوا الناس والتوريزم يزيد يخدم. وازيلا زوينه بصراحه، زوينه بزاف. اذا بزاف الناس شراو من عندي حيت اصيله. اذا ازيلا عندها المستقبل، ازيلا فيها البحر، فيها الهواء نقي، فيها كاين بزاف نقولوا لي زاتو دو ازيلا. بطبيعه الحال كل المشاريع الاستثمارية نجد أن هناك مشاكل وعراقيل إدارية. ما هي هذه المشاكل التي صادفتكم في هذا المشروع؟ اللي بغيت نقول هي هذا البروجي الحمد لله علينا غنسالي وباقي لنا جوج لي ترونش، ولكن اللي بغيت نقول هو هذا البروجي ما جاش وخلق بوحدو وسهل وبلا ماشي المشاكل، بلا لي ديفيكولتي، بلا لي بلوكاج ديفيكولتي. اذا نيماجين هاد لي ديفيكولتي ماجين بزاف د الجهات، ولكن جهه وحده اللي انا باقا بحال الجبل واللي باقا متقل عليا هي جهه اداريه، لادمينستراسيون. راه انتم عارفين اللي خصو غير الكارت ناسيونال كيخصو يمشي ويرجع 3 4 5 المرات. اذا هاد النقطه هذه هي اللي تقلت عليا انا شخصيا ملي بديت انايا في المغرب، وانا بوحدي باش نهز هذا الشيء كامل جهه تقنيه اداريه الكوميرسيال مع الزبناء وهذه ما يمكنليش. اذا جبت معايا السيد مهدي ارغون هو اللي مكلف لي بهذا الشيء الاداره، هادو الرخصات، هذا الشيء امين 10 وزيد كلهم.
للحديث عن هذه المشاكل والعراقل الإدارية يتواجد معنا المدير الإداري السيد مهدي أرهون، فليتفضل مشكور، لكم الكلمة. Salam alaikum, je me prénomme Mehdi Arhoun. Je suis né et j'ai grandi pratiquement pendant 47 ans en Belgique et j'ai décidé en 2018 de rentrer au Maroc. Le Maroc, c'est un pays que j'aime profondément et j'ai eu la chance au mois d'octobre 2018 de rencontrer Madame Malika El-Hayane, dont la réputation l'avait déjà précédée auparavant. J'avais déjà entendu parler d'elle en Belgique et à ma grande surprise, je la rencontre. Et on a pris le temps de nous parler. Elle m'a parlé de son projet qui m'a fortement séduit, le côté écologique, le côté environnement. C'est une dame qui n'est pas venue au Maroc pour gagner de l'argent ou pour s'enrichir, parce que bon, sa réputation est faite en Europe. D'ailleurs, elle a fait quelques projets en Belgique, au Luxembourg, à Paris, en Autriche. Et elle décide en 2001 de venir au Maroc, une grande chance pour le Maroc, je trouve. Donc voilà, elle m'a demandé de collaborer. C'est ce qui, évidemment, je n'ai pas raté cette super occasion. Et voilà, j'ai démarré avec elle au mois de novembre 2018. Ça s'occupe de beaucoup de choses, et notamment, comme elle disait il y a quelques instants, de toute la partie administrative du projet. Bon, alors, partie administrative du projet au Maroc, c'est un peu comment dirais-je, comment je pourrais qualifier ça? C'est un peu un chemin difficile, très compliqué, parce qu'il y a un tas d'administrations, tas d'autorités aujourd'hui pour pouvoir obtenir au final le titre foncier d'un appartement ou d'un bien de manière générale. Pour ne pas les nommer, je peux citer l'agence urbaine, la commune urbaine, il y a la wilaya, il y a Amendis évidemment qui doit réceptionner les bâtiments, il y a Maroc Télécom, il y a la protection civile. Et pour pouvoir finalement, au lieu par exemple d'obtenir toutes ces facilités en un mois ailleurs, ici il faudra peut-être 6 mois ou plus. J'oublie pas que Madame Malika, malgré un peu les problèmes administratifs qu'elle a connus de par le passé, pour ne citer que le blocage des titres pendant 2 ans de la conservation foncière, une erreur due à cette administration qui l'a évidemment un peu freiné dans son élan, dans son projet, dans la parole qu'elle avait donnée à toutes ces personnes qui lui ont fait confiance et qui lui font encore aujourd'hui confiance. Mais bon, c'est le passé. On ne va plus revenir là-dessus. Voilà, c'est des choses parfois qui sont malheureusement regrettables. Je ne sais pas si aujourd'hui être promoteur au Maroc est une chose aisée, facile malheureusement. Le message de Sa Majesté le Roi, c'est quand même faire venir les gens. Je pense grâce à Madame Malika El-Hayane, ces gens viennent. لاحظنا في تصميم هذا المشروع وجود بناية ذات هندسة معمارية أندلسية عربية تدخل في إطار رؤيتكم لقطاع السياحة، وهي عبارة عن فندق من 4 نجوم. هل لكم أن تحدثونا عن هذا المشروع؟ دونك هذا البروجي حدائق دازيلا مبني على لو توريزم نقولوا. هاد لا ريزيدونس اللي شفنا دابا واللي هضرنا عليها دابا بروجي توريستيك. بروجي توريستيك فيه دي فيلا، دي ابارتمون صغار كبار، وعندي حاجه مهمه زايده هو واحد الفندق لوتيل. ازيلا مشهوره، ما كاينش شي مغربي المغرب اولاد على برا ما داز مره واحده في الحياه ديالو في ازيلا. ازيلا زوينه، فيها شاطئ ما كاينش بحالو، بحر زوين، ولكن ناقصه واحد لانفراستركتور توريستيك بصح ماشي غير لوتيل. وكان لوتيل مهم، ولكن انفراستركتور توريستيك هي واحد المتحف صغير، واحد الفيزيت غيدي في المثال ديك الملاح في كيصوبوا الملاح اللي ما غير صالون مهم، كتمشي على برا كتجبر اون فيزيت توريستيك غير ديك الموقع في كيصوبوا الملحه لو غرو سيل. اذا كاين الغربي، كاين الباديه، لي كومباين غزاله،
كاين ما تمشي بالبيكالا بلي فيلو ابيي. المهم كاين واحد المجموعه د الحاجات او نيفو توريستيك qui sont très importantes مهمين. هاد لوتيل هذا 4 étoiles ماشي كبير ولكن فيه دي بنغالو فيه دي شامب فيه دي سويت، ولكن اللي بغيت نعطي لهاد لوتيل ماشي لوتيل ريسبسيون داكشي امبيرسونيل كتجي كتزمم تاك تاك. بغيت واحد الكونسيبت ديفيرون، واحد الكونسيبت اللي غيكون فاميليال بلوز هيومان. ما نعطيلكمش لي ديتاي كلهم ولكن لو كونسيبت ديالو خارج على لوتيل تراديسيونيل. كاين لي زيكيبمون كلهم على حسب لي نورم ماروكان ديال 4 étoiles ولكن غيكون عنده ان شاء الله ان élément supplémentaire اللي كي va être beaucoup plus convivial plus agréable اللي غيجبد بزاف ديال الناس ان شاء الله. ولا كتب على برا سيدنا من الاول كيقول خصنا نشجعوا هذا الشيء السياحه لو توريزم. انا كنقول لو توريزم اوكي ولكن اللي مدور بلو توريزم داك الشيء ساهل. عباد الله يمكن لي انا نعمل ان كلوب نوتيك حاجه سهله، نشوفوا لي بلونش افوال لي شاغ افوال لي بلاج عندنا فيهم لي كيلومتر. يمكننا نعملوا دي فيزيت غيدي، يمكن كاينه واحد شي دي واحد الاثارات هنايا قرب في الحد الغربيه سو سون دي روين رومان يمكن نطلعوهم ونكون فيزيت. هاد الناس الاجنبيين اللي باغيين يدخلوا المغاربه كيخصهم يجلسوا ها هما شافوا المدينه مشاو للريستورون سراو شويه في لابلاص في لابلاج وما كيبقى لهم ما يدار من بعد. نو يفو كريي واحد لي بوزوان اخرين اللي ديناميك اللي تقدر تجبد هاد الناس في هاد البلاد هادي اللي فيها كلشي باش تنجح ابسوليومون تو بور ريوسير. دوك انا هادشي هذا كيضرني باغيه نخدم ولكن ما عنديش ديك القوه غير باش يسمعوني، غير باش السلطه تسمعني اللي الفوق يسمعوني يخليوني غير نخدم ما خصني حتى فرانك ونفدو عليها. فوالا اذا هذا الشيء اللي كاين هذا لوتيل مهم عندي الدخله ديالو مفروقه وهذه ولكن حتى بالنسبه لا ريزيدونس سي ان بلوس. في نهايه هذا اللقاء الشيق ما هي رسالتك السيدة ملكة الحيان المهندسة المعمارية والمستثمرة من مغاربة العالم إلى العديد من المسؤولين المغاربة وصناع القرار لتقوية الاستثمار؟ عندي واحد الرسالة متي ميساج مهم. وإلا بديت في المغرب كان ما خصني حتى شي خير في بروكسل في بلجيك ولكن شكون اللي شجعني وجابني هنا للمغرب من غير سيدنا Sa Majesté Mohamed VI, que Dieu le protège et surtout que Dieu le guérisse. C'est lui qui m'a donné toute la force pour débuter ces projets. C'est pas le premier, ce sera pas le dernier. Et c'est sa dynamique et son engouement et l'amour pour son pays qui m'a forcé, enfin qui me donne cette force. Et je souhaite de tout cœur pouvoir continuer parce que j'ai une confiance sans limite en lui, même que je le connais qu'à travers les médias, la presse. Mais c'est, vous savez, il y a Dieu qui vous donne la force. Il y a vos parents. Le troisième élément, c'est notre roi. Que Dieu le protège. Et de tout cœur, j'espère qu'il sera toujours présent parmi nous et nous aider et faire en sorte que tous ces projets puissent se réaliser. Voilà. في نهاية هذا اللقاء نشكرك السيدة ملكة الحيان ونضرب موعدا لمتبعي برنامج حوار على نار هادئة.